بسم الله الرحمن الرحيم والقرآن الحكيم سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم سبحان الله. سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين سبحان الله سبحان الله على صراط مستقيم سبحان الله. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون سبحان الله سبحان الله لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون سبحان الله. ما شاء الله. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون سبحان الله إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي
فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. الله أكبر. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. سبحان الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أكبر. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا
آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ما شاء الله.